تشوفوا الشكل ديال العجينة، يعني هكا كيبان لكم العجين بلا راه هو ما قاصح مرطب. وهذا هو الشكل النهائي ديال الهلال ديالنا. الصراحة كيجي غزال وكيجي رطب وكيدوب في الفم، يعني بمكونات جد بسيطة وما فيه لا عذاب لا والو. يعني تحضري في 10 دقائق ولا 30 دقيقة ما غاديش تفوتيها. ونتمنى la vidéo ينال الاعجاب ديالكم وتشاركوه مع الناس، و les likes البنات والاشتراك. راه كتفرجوا في الفيديو ولكن راه ما كاينش لا les j'aime لا ال partage لا حتى شي حاجة. على الاقل اللي تفرجت في الفيديو تحط j'aime، ما غادي تخسري عليها حتى شي حاجة. وتا انا راه كنضرب التمر على les vidéos ديالي، وكان كتكون عندي الرشاقه انني غنوض نحط لكم فيديو. فحتى انا كنتمنى وكيعجبني وكنفرح انني غنلقى les j'aime ديالكم. وهنا غادي نقول لكم سالا la vidéo ديالنا، الى الفيديو المقبل ان شاء الله. بسلام عليكم.